انا حبيت ان انا يعني اسيبكم كام دقيقه كده في الاول تتفرجوا على الكيكه وعلى حلاوتها دي وتحبوها كده زي ما انا حبيتها. هنعمل النهارده مع بعض كيكه توت بالليمون. طعمها بجد خطير، احلى من اي كيكه انا عملتها قبل كده. خفيفه كده وهشه، لو تاكلوها كده الصبح مع كوبايه شاي بلبن او بعد الغدا كده تحلوا بيها. بجد يا جماعه من احلى الكيكات اللي انا عملتها. طعمها بجد حلو جدا وعجبني قوي. تبان ان هي صعبه كده وواخده مجهود كبير بقى في التزيين، وان هي بقى طالعه بالشكل الخطير ده. فاقل من ساعه كان عندي الكيكه الحلوه اللي انتوا شايفينها دي، سهله وبسيطه من غير بقى تعقيد ومن غير حاجات كتير. هتعملوها ما تحسوش ان هي صعبه عليكم وان انتوا مش هتقدروا تعملوها. انا بقول لكم ان دي اسهل كيكه انتوا هتجربوها وطعمها هيعجبكم جدا. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. بس قبل ما نبدا يا ريت تنزلوا تعملوا لايك للفيديو ده، وكمان لو مش مشتركين تشتركوا. وعايزاكم تشوفوا الفيديو ده وانتوا يعني مودكم كده رايق وحلو. ويلا بينا نبدا على طول. اول حاجه في بوله عندي هنا 3 كوبايات من الدقيق، واهم حاجه نكون نخلينه كويس جدا. هحط عليهم معلقه كبيره ونص من البيكنج باودر ونص معلقه من البيكنج صودا اللي هي البيكربونات الصوديوم او البيكربونات. هقلبهم بقى مع بعض بالمضرب كده كويس، هخلطهم مع بعض الاول. وبعد كده هسيب بقى الخليط ده كده على جنب. وهنحضر بقى خليط المواد السائله في بوله تانية. هحط كوبايه من الزبده الطريه، الستيك الواحد بيبقى 100 جرام تقريبا، فاحنا هنستخدم 2 منهم. واهم حاجه نكون مخرجينها من التلاجة قبلها بفتره عشان الزبده تاخد درجه حراره الغرفه وتطرى خالص معانا. هنحط بقى عليها كوبايه ونص من السكر. هقلب بقى السكر والزبده الاول بالمعلقه كده وادوبهم مع بعض كويس، عشان السكر لما يجي يضربه بالمضرب ما يخرجش بقى بره البوله كده في كل مكان ويبهدل الدنيا. هضربهم بقى بالمضرب على سرعه كده متوسطه لمده دقيقتين 3، لحد ما احس ان خلاص السكر داب خالص مع الزبده، ولونهم كمان افتح كده وقوامهم بقى كريمي شويه. هضيف بقى دلوقتي عليهم 3 بيضات، بس هحطهم واحده واحده، كل واحده اضيفها وبقلبها كده مع الزبده والسكر لحد ما تختفي، وبعد كده بضيف التاني وبضربهم برده بالمضرب كده. وطبعا كل ما نضيف البيض كل ما هتحسوا ان قوام الزبده والسكر بقى يعني كريمي اكتر وبقى خفيف اكتر. وبضيف البيضه التانيه وبقلب. واخر واحده بقى هحط معاها كيس من الفانيليا او معلقه كبيره، وحاولوا تستخدموا يعني نوع فانيليا كده يكون نوع كويس وقوي. وهنقلبهم برده كويس جدا مع بعض. هضيف بقى عليهم معلقه من بشر الليمون. انا واخده الطبقه اللي هي بتبقى الصفرة اللي من بره بس، مش اللي هي البيضه عشان بتبقى مرره شويه. وهحط كمان ربع كوبايه من عصير الليمون اللي هم حوالي 4 معالق كبار كده من عصير الليمون. وبضربهم برده كده مع بعض كويس جدا لحد ما خلاص الليمون والقشر بتاعه يختفي تماما. هجيب بقى عندي خليط الدقيق اللي احنا حضرناه وهضيف نص المقدار الاول. وعندي كمان كوبايه من اللبن وعصره عليها عصره ليمون صغيره او معلقه خل، لحد بس ما اللبن يبقى شبه اللبن الرايب كده. وبحط برده نص المقدار بتاعه، يعني حطينا نص كوبايه لبن على نص مقدار الدقيق. وبقلب وبعد كده بضيف باقي المقدار، وضفت بقى باقي اللبن والدقيق. وبضربهم بالمضرب مره كمان لحد ما الدقيق يبدا ان هو يختفي تماما وما يبقاش بقى فيه اي تكتلات من الدقيق خالص. بس مش عايزين برضو نطول في الضرب، يعني دقيقتين بس كده خلاص نتاكد ان كل المكونات دابت مع بعضها، وهنوقف تقليب على طول. انتوا الخليط بتاع الكيكه ده هتحسوه يعني تخين شويه، مش هيبقى سايل قوي زي الكيكه العاديه. وبالمعلقه كده بتاكد ان مفيش اي دقيق في البوله من تحت، وان خلاص كده كل المكونات دابت مع بعضها. كده لحد هنا احنا عاملين كيكه ليمون زي ما عملناها قبل كده. الخطوه اللي جايه دي بقى هي الخطوه اللي هتفرق في طعم الكيكه دي وهتخليها بقى طعمها لذيذ جدا. هو التوت. عندي هنا كوبايتين من التوت غسلاه طبعا كويس جدا. هحط عليه معلقه كبيره من الدقيق، والحركه دي هي اللي بتخلي التوت يبقى يعني في خليط الكيكه متقلب كده معاه وجواه. فالدقيق بيخليه ان هو ما يقعش بقى ويتوزع كله كده على خليط الكيكه. بضيفه بقى على خليط الكيكه اللي احنا مجهزينه، وبقلب كده بالراحه، مش عايزين نقلب جامد قوي عشان التوت ما يتفتحش بقى كده معاك ويبوظ. احنا عايزين يفضل محافظ كده على شكله.
وكده خليط الكيكه جاهز معانا. هنجيب بقى القالب اللي احنا هنحطه فيه. انا اخترت الشكل ده، ممكن تحطوه في صينيه عاديه، مش شرط القالب ده خالص، فيعني عادي براحتكم مفيش مشكله. واهم حاجه ان انتوا تكونوا مجهزينه كويس جدا بالدقيق والزبده عشان الكيكه ما تلزقش بقى فيه، ونقدر ان احنا نقلبها بسهوله. زي ما انتوا شايفين قوامها يعني تقيل شويه مش خفيف قوي. وبديها خبطتين كده على الرخامه. هنكون بقى طبعا مسخنين الفرن قبل ما نبدا في الكيكه خالص، لازم نبقى مسخنين الفرن على درجه حراره 180. الكيكه دي هتقعد من ساعه لساعه وربع، مش اكتر من كده. وطبعا لازم ان انتوا تختبروها بالخله الاسنان عشان تتاكدوا ان هي استوت. لحد بقى ما الكيكه تستوي هنعمل بقى الصوص الموف الحلو اللي انتوا كنتوا شايفينه ده، اللي هنزين بيه الكيكه من فوق. عندي هنا نص كوبايه من التوت، ببدا ان انا اضربهم كده بالهاند بلندر. ممكن تحطوهم في الخلاط في الكبه، ممكن حتى تهرسوهم بالشوكه او يعني بالهون، اي حاجه ان انتوا تضربوا بيها التوت كده براحتكم خالص. لحد ما يبقى معايا زي عصير كده من التوت، وهصفيهم بالمصفى كويس جدا عشان اتاكد ان مفيش اي قشر بقى نزل، وهيبقى معانا باللون الخطير اللي انتوا شايفينه ده. لونه كان حلو قوي. عندي بقى هنا كوبايتين من السكر البودرة المنخول، وهبدأ أضيف عليهم عصير التوت اللي احنا عملناه. بضيف الأول نص الكمية وأقلب، ولو احتاج ان انا اضيف كمية تاني يعني على حسب بقى القوام اللي انتوا عايزينه. بس حاولوا ان انتوا ما تزودوش الكمية كلها مرة واحدة، عشان يعني ممكن السكر البودرة يبوظ، فنبدأ ان احنا نزود سكر بودرة تاني. فعشان مش عايزين بقى ان احنا ايه نبوظه، عايزين نعمله كده واحدة واحدة. مجرد ما هتقلبوه بقى كده مع بعض هتلاقوه خلاص قلب معاكم بقى الجليز كده، نفس الجليز الابيض اللي احنا بنعمله للكيكات كده، بس احنا بقى عاملينه دلوقتي بلون التوت كده عشان يدي شكل حلو، وكمان بيدي طعم حلو جدا. بتفضلوا بقى تقلبوا فيه لحد ما قوامه يكون سائل بالشكل ده. بصوا انا كنت عايزه اوريكم قوامه ولونه عامل ازاي. بجد يا جماعه لونه في الحقيقه كان حلو جدا، انا بعشق الالوان دي. وقوامه سائل كده، يعني مش خفيف قوي ولا تقيل قوي. وكده الجليز بتاعنا جاهز. الكيكه بقى بتاعتنا خرجت خلاص من الفرن، وعايزه اقول لكم الريحه بجد كانت خطيره، الريحه تحفه بجد حلوه جدا. اهم حاجه تسيبوا الكيكه في الفرن تبرد خالص، يعني مثلا ربع ساعه، وبعد كده تخرجوها بره الفرن وتسيبوها تبرد برده في القالب. مش عايزين نقلبها الا وهي بارده خالص عشان ما تبوظش معاكم، او ان هي ما تنزلش بقى معاكم من القالب وتبوظ. قلبتها بقى كده وحطيتها في طبق التقديم. بصوا يا جماعه والله من غير تزيين ولا اي حاجه، هي شكلها كان خطير. انتوا تقدروا تاكلوها في الخطوه دي، يعني ممكن من غير اي حاجه اضافيه، بس انتوا طبعا عارفين ان انا بحب ازين الحاجات اللي احنا بنعملها، واوريكم بقى افكار التزيين. هبدا بقى دلوقتي احط عليها الصوص اللي احنا عملناه. شايفين ادى لون وشكل تحفه، وشايفين التوت متوزع ازاي على الكيكه كلها، مش موجود كله في حته واحده، ده بسبب خطوه الدقيق اللي انا قلت لكم عليها. دي بقى شويه تزيينات كده بسيطه عاملاها من الليمون والتوت والنعناع، يعني كنت مجهزاها كده ومحضراها، وببدا ان انا بقى احطها كده فوق الكيكه. اديت لها شكل تحفه يا جماعه حلو جدا. بصوا قد ايه حاجات بسيطه بس بتفرق في الشكل في الاخر، وتخلي بقى الحد اللي انتوا بتقدموا له الحاجه دي مبسوط بيها وسعيد كده بيها جدا. وده كده كان شكلها بعد ما خلصتها. وعايزه اقول لكم شكلها على الحقيقه كان خطير بجد، والالوان تحفه، ويعني تحسوا ان انتوا بقى بتاكلوا حاجه كده فانسي قوي، يعني اللي هو جميله وشكلها حلو، وتحسوا ان انتوا مبسوطين كده وانتوا شايفينها. انا بجد كنت يعني حابه شكلها قوي، ومش حابه خالص اللقطه اللي انا هعملها دي دلوقتي وان انا هقطعها، بس كنت طبعا لازم اوريها لكم من جوه عامله ازاي. وكان عندي بقى فضول ان انا ادوقها، عايزه اشوف بقى الميكسات بتاعه التوت والليمون عامله ازاي مع بعض. قطعتها بقى كده وهوريها لكم بقى من جوه. وشايفين اصلا الكيكه يعني عليت ازاي واتنفخت كده وبقت هشه خالص، والتوت بقى كده خلاص استوى، ونزل بقى الصوص بتاعه كده جوه الكيكه. هدوقها بقى كده معاكم، وعايزه اقول لكم والله يا جماعه طعمها كان لذيذ جدا وحلو قوي، يعني نفس الكيكات اللي انتوا بتاكلوها كده من اشهر محلات الحلويات. كيكه هشه وجميله وطعمها خفيف كده حلو قوي مع الفطار، مع كوبايه شاي بلبن او نسكافيه، او حتى حليتوا بيها بعد الغدا. هي في كل الاحوال طعمها بجد خطير وحلوه جدا، متاكده ان هي تعجبكم. واتمنى ان انتوا يعني تجربوا الوصفه دي، لانها بجد لذيذه وجميله وسهله جدا، وما خدتش معايا اي وقت خالص، وشكلها بيطلع بالحلاوه والجمال اللي انتوا شايفينها دي. بس كده ده كان فيديو النهارده، اتمنى ان هو يكون عجبكم وحبيتوا الكيكه دي وحبيتوا شكلها. وما تنسوش بقى تتابعوني على الانستجرام عشان تشوفوا كل الصور والفيديوهات اللي انا صورتها لها، واستنوني بقى في فيديوهات تاني قريب ان شاء الله، وباي باي.